अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल से हम लोग कुरान शरीफ की सूरतें याद कर रहे हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकतें हम लोग दुनिया में भी पाएंगे और मरने के बाद भी इंशाअल्लाह इसका बहुत बड़ा फ़ायदा मिलेगा। तो आइए आज हम लोग सूरे वाक़या शरीफ याद करते हैं। पढ़िए हमारे साथ, और जिस तरह मैं आयतों की तकरार कर रहा हूँ इसी तरह मेरे साथ आयतों की तकरार करें। इंशाअल्लाह कुरान शरीफ याद करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم इज़ा إذا इज़ा إذا इज़ा वक़अतिल वाक़िअह। إذا وقعت الواقعة वाक़िअह واقعة वाक़िअह واقية वाक़िअह। واقعة इज़ा वक़अतिल वाक़िअह। إذا وقعت الواقعة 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 लैस लिवक़्तिहा ليس لوقتها लैस लिवक़अतिहा ليس لوقعتها लैस लिवक़अतिहा ليس لوقعتها लैस लिवक़अतिहा ليس لوقعتها लैस लिवक़अतिहा ليس لوقعتها काज़िबह كاذبة काज़िबह كاذبة काज़िबह। كاذبة इज़ा वक़अतिल वाक़िअह إذا وقعت الواقعة लैस लिवक़अतिहा काज़िबह ليس لوقعتها كاذبة लैस लिवक़अतिहा काज़िबह। ليس لوقعتها كاذبة खाफ़िदतुर خافضة खाफ़िदतुर خافضة खाफ़िदतुर خافضة खाफ़िदतुर राफ़िअह خافضة رافعة राफ़िअह رافعة राफ़िअह। رافعة खाफ़िदतुर राफ़िअह خافضة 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 رافعة खाफ़िदतुर राफ़िअह। خافضة رافعة इज़ा वक़अतिल वाक़िअह إذا وقعت الواقعة लैस लिवक़अतिहा काज़िबह ليس لوقعتها كاذبة खाफ़िदतुर राफ़िअह। خافضة رافعة इज़ा वक़अतिल वाक़िअह إذا وقعت الواقعة लैस लिवक़अतिहा काज़िबह ليس لوقعتها كاذبة खाफ़िदतुर राफ़िअह। خافضة رافعة إذا رجت الأرض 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 إذا رجت الأرض
إذا رجت الأرض إذا رجت الأرض إذا رجت الأرض رجا إذا رجت الأرض رجا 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 إذا رجت الأرض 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 رجا وبست الجبال وبست الجبال وبست الجبال وبست الجبال وبست الجبال وبست الجبال جبال جبال وبست الجبال وبست الجبال وبست الجبال بسا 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 إذا رجت الأرض رجا إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وبست الجبال بسا إذا وقعت الواقعة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وبست الجبال بسا فكانت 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 هباء منبثا هباء منبثا هباء منبثا هباء منبثا فكانت هباء منبثا فكانت هباء منبثا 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 فكانت هباء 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 منبثا وكنتم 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 أزواجا وكنتم أزواجا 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 وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة أزواجا ثلاثة أزواجا ثلاثة أزواجا ثلاثة أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة إذا وقعت الواقعة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وبست
وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة وأصحاب الميمنة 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 ما أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة فأصحاب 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 الميمنة ما أصحاب الميمنة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة پڑھیے پڑھو إذا وقعت الواقعة پڑھ إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة آمنت بالله صدق اللہ العظیم۔ حضرات، اس ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک بغور سماعت کریں اور جس طرح میں تکرار کر رہا ہوں بالکل اسی طرح ہمارے ساتھ میں تکرار کریں اور کوشش کریں انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت جلدی آپ کو صورتیں یاد ہو جائیں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور خوب تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔